يحسب لكم ال trajet باش نشريو موتور جديد سهله، راه مازال تابعانا الطريق باش نرجعوا. ولكن قبل من هذا الشيء كامل حتى تاكدنا ان الموتور اللي شرينا مزيان وكل شيء فيه مريقل. شنو السمية بعد؟ المهم الدري هذا متبعني في فيسبوك، جيت للدرب هذا. شنو مسمية البلاصه؟ هذه معرفة. المعارف. قال على الموتور صدفة ياك اخي علي؟ اه، صدفة غير صدفة. كنت عزاز عليك الفيراج هذا. ياك. قلت لك مع سمع سيري دابا تمل من الفيراجات، تولي سيري طويلة هو يجي. وتهلا في راسك علي. الله يوصلكم على خير. امين، الله يحفظك. مسكين الدري déjà متبعني، قال لي انت هو يلاه بعتي الموتور خديتي الموتور، قال لي ديما كنتفرج فيك. مسكين الله يسهل عليه. كيف ما قلت في الفيديو اللي فات، وصلنا مع 12 ديال النهار ودابا خارجين مع 5 ديال العشيه، aller-retour في نفس النهار. وهادشي كيعني انه غادي يشدنا الظلام في الطريق، وانا ماشي من عشاق السياقه بالليل لان الرؤية ما كتكونش واضحة وال risque تيكون طالع بزاف. كانت الحرارة بزاف وشدنا العطش في الطريق. معكاز ما فيا ما ندوز من تما صاحبي. والله ما ندوز من هذيك ولا غنمشيو حتى. لا، بطبيعة الحال. وقفنا في station بوزنيقه وقلت ضروري ندوز فوق هاد القنطرة ونصورها لكم باش حتى نتوما تعيشوا معايا اللحظة. القنطرة حمراء، الموتور حمر، وهنا فين خاصك تصور. المهم كملنا الطريق وكنا ما بين الرباط وقنيطره. الاجواء كانت زوينة بزاف مع منظر غروب الشمس. واحد الساعة شدنا الملل وبقيت انا والاخ سفيان شوف فيا نشوف فيك عطاجين الحوت. فتنا ال péage ديال قنيطره، لقينا هاد الدراري واقفين في الطريق، وقفنا حتى حنا وهضرنا معاهم ولقيناهم حتى هما غاديين للشمال وبالضبط مارتيل. وخا الصراحة كنا غادي ندخلوا لوسط قنيطره، قلنا ما فيها باس يمشيو موانسين معانا. بقينا غاديين بنفس ال rythme وبالضبط بسرعة 125 كيلومتر في الساعة. واحد الساعة دوبلونا ومشاو، وبقيت غير انا والاخ سفيان. ولكم واسع النظر في هاد التصرف ديالهم. طاح علينا الظلام وحنا قراب لمولاي بوسلهام، والدري معايا ضروري خاصو يوقف باش يدير l'essence. كما قلت لكم مشينا ورجعنا في نهارنا باش تقضي الاغراض وترجع، راه ضروري غادي يشدك الليل. هادو هما الاضواء اللي هضرت لكم عليهم. الضو ديال الطابلو زوين تبارك الله الصراحة. هاد ال partie هادي في الاحمر وهادي في البيض. اخوان السلام عليكم، عرفتي وصلت لل station ديال مولاي بوسلهام ونتلاقى مع شي دراري. شنو السمية؟ حسين. الحسين. ايمن. الياس. مرحبا بكم الدراري. يلا درنا شي تصويره. صافي الدراري دابا تشوفوا راسكم ان شاء الله. مرحبا الدراري. نعم. نفس السمية ديال الفيسبوك. نفس السمية. عرفتي الخوت غير فتنا العرايش، واحد الحرارة ما يمكنش. دابا راه 9:30 د الليل، اقسم بالله واحد الحرارة ما يمكنش. واو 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 واو. يا ربي السلامة. بزاف اصاحبي. السوقان بالليل حلاوته بوحدها، ولكن ما كنصح حتى واحد يشد الطريق بالليل، خصوصا صحاب الماطر. حاجة بسيطة تقدر تسبب لك في كارثة. الواحد يحاول يخرج الصباح بكري الا كان باغي يسافر لشي بلاصة بعيدة، حيت الرؤية بالنهار واضحة وكل شيء كيبان لك مزيان. الاستهلاك ديال TRK 502 X في هاد ال trajet كامل كان plein ونص، يعني 450 درهم ذهابا وايابا. للصراحه واحد ال consommation اللي زوينة بزاف. اما بالنسبة لل R1 Crossplane فحدث ولا حرج، الخبار فراسكم. اخويا قهرني النعاس في الطريق انا صح.